وشاء الله أمرا قد قضاه ولله المشيئة والقضاء. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة ثالثة متوسط في تكملة لدروس الكتاب المدرسي. إذن بحول الله سنبتدئ بهذه الصفحة، صفحة 126، فلنبتدئ على بركة الله. إذن في الدرس اليوم إن شاء الله راح يكون درس حول تصريف الأفعال، يعني لا كونجيغيزون. ركز معي جيدا. Les temps verbaux dans le récit autobiographique. لي طون فيربو يعني الازمنه اللي راح نستعملوهم في لو ريسي اوتوبيوغرافيك. اوتوبيوغرافيك يعني السيره الذاتيه، هي اللي تحكي فيها على روحك، اوتوبيوغرافي. اما كي نسموها بيوغرافي انت تحكي على شخص اخر. اعيد، اوتوبيوغرافيك تحكي على روحك انت، اما بيوغرافي تحكي عليها على شخص اخر. اذا الازمنه المستعمله في هذه راح نشوفها بعد قليل. ركز معي جيدا. عندنا هذه الصورة اللي تحكي على هذا النص. كون جافي 5 ans، عندما كنت بعمر 5 سنوات، جابيتي près d'une rivière، كنت أعيش بالقرب من نهر. أبيتي أسكن أو أعيش بالقرب من النهر، rivière. Nous y allions souvent avec mon voisin، يعني غالبا ما كنت أذهب مع جاري، mon voisin. Je ne me rappelle plus son nom، لم أعد أتذكر اسمه، mais je me souviens de son visage، لكنني أتذكر وجهه. إذن هنا je me souviens هي أتذكر، je me rappelle أيضا أتذكر، نفس المعنى. إذن السؤال يقول souligne tous les verbes conjugués de l'énoncé ci-dessus. Quels sont les verbes conjugués au présent et ceux conjugués au passé? Classe-les en deux colonnes. يعني اطلب منا أن نسطر تحت كل الأفعال الموجودة في النص أعلاه، وما هي الأفعال المصرفة في زمن لو بريزون اللي هو الحاضر، والأفعال المصرفة في زمن الماضي اللي هو لو باسي. وقال لك صنفها لي في عمودين. إذن عندنا الفعل الأول هو افي، عندنا habiter، عندنا allions le verbe aller هذا، عندنا me rappelle، وعندنا أيضا me souvient. إذا لما نجي نصنفهم في هذا الجدول عندنا le présent le passé. إذا le verbe هذا avoir AIS إذا imparfait c'est-à-dire le passé. AIS أيضا le passé، و le verbe nous allions IONS يعني l'imparfait إذا le passé. أما je me rappelle يخلص بالE إذا le présent. souvient يخلص بالS إذا لو بريزون. إذا هذه الأفعال اللي مصرفة في لو بريزون هذه الأفعال المصرفة في لو باسي. نمر إلى الشيء الآخر. عندنا 6 أسئلة أو 5 أسئلة نحاول الإجابة عليها على كل حدة. إذا j'analyse. La première question. Quand le narrateur emploie-t-il le présent؟ متى استخدم الراوي، le narrateur هو الراوي، متى استخدم الحاضر le présent au moment de l'écriture يعني في وقت الكتابة، ou quand il raconte ses souvenirs أو عندما كان يروي ذكرياته. إذن le narrateur ou bien l'auteur emploie le présent au moment de l'écriture. إذن الكاتب استعمل زمن الحاضر هذا le présent في وقت الكتابة le moment de l'écriture. Quand le narrateur emploie-t-il le passé؟ متى استعمل الراوي الماضي؟ إذن il emploie le passé quand il raconte، كان يستعمل الماضي عندما كان يحكي. هنا استعملها في زمن الكتابة، وهنا استعمل le passé استعمله في زمن القصة، يعني لما كان يحكي يستعمل الباسي. Troisième question. Dans l'infinitif des verbes me rappelle et me souvient. إذا عندنا me rappelle هو الأصل تاعو الانفينيتيف تاعو هو se rappeler، verbe de premier groupe. وعندنا me souvient الأصل تاعو ولا الانفينيتيف تاعو هو se souvenir. نمر إلى السؤال الآخر. Quatrième question. Comment sont formés ces deux verbes؟ كيف تم تشكيل هذول الفعلين؟ Comment les appelle-t-on؟ وكيف نسميهم؟ إذا تم تشكيل هذين الفعلين انطلاقا من الضمير هذا ce. Il comporte le pronom ce. إذا الأفعال اللي تبدأ بالسو وش نسميها؟ نسميها الأفعال الانعكاسية. وش معناها انعكاسية؟ معناها تنعكس على الضمير اللي يتكلم به. إذا كنت أنا نقول je me، إذا كان tu نقول tu te، راح نتعرفوا عليهم بعد قليل. ركز معايا. إذا ce sont les verbes pronominaux، نسموهم الأفعال
الانعكاسية ou bien les verbes pronominaux. Cinquième question. Conjugue ces deux verbes au présent de l'indicatif. صرف هذين الفعلين في زمن الحاضر. ركز معي في التصريف. عندنا سو رابيلي يعني يتذكر، عندنا الضمائر لي برونو جو. إذا هذا سو كيفاش تجي تصرفوا؟ مع جو ديروا مو، مع تو ديروا تو، إل و إل ديروا سو، نو يبقى على حاله نو، فو نفس الشيء فو، إل و بيان إل سو. إذا عليك انك تحفظ الجو تعود مو، و تو تعود تو، إل و إل إل افيك اس إل افيك اس نفس الشيء هما سو، نو والفو ما يتغيروش نفس الكتابة. أما الفعل هذا كيفاش نصرفوه؟ هذا فعل تاع المجموعة الأولى، نحذف الأو آر ونديرو أو. حذري الأفعال اللي تكمل بالأو آل أو آر نديرو اون دوبل لو آل، هذا الآل هذا نضاعفوه ويكتاش في الجو والتو والإيل والإيل افيك اس، ما عدا النو والفو اللي تكتب في أصله. إذا je me rappelle، tu te rappelles ES مع tu، il se rappelle E، nous nous rappelons. إذا ONS هنايا لاحظ جيدا أنه آل وحدة يعني رجع لأصله، مع الفو أيضا آل وحدة ونديرو أو زاد لأنه مع الفو، vous vous rappelez. أما في الأخير il se rappelle ENT. إذا هذا هو الفعل اللي سميناه verbe pronominal. إذا الفعل الثاني اللي هو se souvenir كيفاش نصرفوه؟ ركز معي. عندنا الضمائر نفس الشيء، هذا se je me، tu te، il ou bien elle se، nous nous، vous vous، il se، نفس الشيء، هذو لازم يتحفظوا. أما لو verbe souvenir نفس الشيء كما لو verbe venir، venir ولا souvenir يتصرف نفس التصريف. إذا je me souviens S، tu te souviens S، il ou bien elle se souvient T، nous nous souvenons يرجع الأصل نحل IR فقط واكتب له راديكال هذا souvenons ONS، vous vous souvenez EZ، il ou bien elle se vient وهنايا نديرو دبل ان، إذا ونزيدو ENT تاع لا تغميز. إذا الأفعال هذه تاع تخوازيام جروب لازم تحفظها، ما عندهاش قاعدة تمشي عليها، مش كما الأفعال تاع المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية. أظن أن الفكرة وصلت. إذا faisons le point. Dans un récit autobiographique، في القصة تاع السيرة الذاتية اللي حكينا عليها قبل قليل، le narrateur écrit à l'âge adulte، الراوي يكتب في سن كبيرة، يعني راهو شخص بالغ وبدا يحكي على الطفولة نتاعو. كيما انت في السن هذا نتاعك مثلا راه في عمرك 12 سنة ولا 13 سنة، تبدا تحكي على السن ملي كنت في 5 سنوات أو 6 سنوات. إذا le narrateur écrit à l'âge adulte des années après les faits racontés، يعني بسنوات بعد الأحداث التي حكيتها أو قصصتها. سي لو مومون دو ليكريتور، هذه هي اللحظة تاع الكتابة. أنت راك تكتب في أوتوبيوغرافي، اللحظة هذه اللي تكتب فيها تكتب الفعل في لو بريزون. أما كي تعود تحكي على الطفولة تاعك تكتب الفعل في لامبارفي. إذا لو مومون دو ليكريتور il utilise alors le présent، يستعمل إذا لو بريزون اللي هو الحاضر. فالور دينونسياسيون يعني هنايا قيمة الكلام اللي تحكي فيها أنها في لو بريزون. أما ثانيا لو ناراتور راكونت سي سوفونير، هنايا الراوي أو اللي راه يحكي في الذكريات نتاعو، أونفونس سواء كانت الطفولة، أدوليسونس سواء كانت مراهقة، في باسي سواء كانت حياة ماضية، فيكو معاشة، في لو مومون دو سوفونير. إذا هي لحظة الذكريات. il utilise alors le temps de passer، يعني يستعمل هنايا زمن الماضي. إذا بكل خلاصة أنك كي تعود تكتب je me souviens ou bien je me rappelle، هنا تصرفهم في لو بريزون لأنه وقت الحاضر اللي تحكي فيه ذروك. أما لما تكون تحكي في الطفولة نتاعك تستعمل الماضي، سواء كان لو باسي سامبل ولا لامبارفي ولا الباسي كومبوزي. لما تشوف هذا لاكس المحور هذا تاع الأزمنة، مومون دي زيفينمون يعني هنايا لحظة الأحداث تحكي فيها في الباسي سامبل والامبارفي وبريزون دو ناراسيون. أما في المومون دو ليكريتور في لحظة الكتابة دائما ما تستعمل لو بريزون دينونسياسيون يعني مضارع القصصي. أما لو مومون دو لا ليكتور، أما لحظة القراءة يكون أيضا فيها لو بريزون نستعملو لو بريزون دو ليكتور. إذا هذه هي بكل خلاصة يعني الدرس هذا اللي يحكي فيه على كيفية استعمال الحاضر والماضي في السيرة الذاتية. نمر الآن إلى الصفحة الموالية، صفحة التمارين، لا باج 127، صفحة 127.
وعشرون.